عليك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ الحمد لله، نشكر الله ونحمده. والله ما عاد كمل المقابله وقد قرحت رقبتي والله. الاسم الكريم من؟ أصلا اسمي خضر عبد أحمد. خضر عبدو احمد. أيوة. من اي مكان، من اي دوله؟ الصومال، من الصومال. من الصومال للجامع للبيت. أيوة. امان كاننا بنفعل مقابله مع عماره لا اله الا الله. نحن ما شاء الله، ما شاء الله. ربينا غذاء جبل وحليب. حليب. هكذا نحن طويلين. يا أيوة. اخي لنا حليب، اقل شيء نطول اهنجم فوق انسابي. لا لا لا، لازم تستوي حليب إبل. حليب إبل. أيوة. صايم صايم. أيوة، الحمد لله. كم قد لك هنا في اليمن؟ والله من 2008. من 2000. إنا بكم كلمه مشتري يماني؟ تقريبا فوق 10. بسم الله، معك نكته؟ والله ما فيش معي نكتة. ولا حاجه؟ ولا حاجة. يا اخي انزل انزل. ادي لنا نكتة. يا اخي انزل، انت رجال انزل. إذا أنت رجال اطلع، أنت قريب الأرض.